علاش صاحبتك كتبقى ديما تابعك في فونكون؟ انت راك صافي، هي باقا كتجسس وكدير فيها كتجسس وكتحرص زعما ما بيناش، فهمتي؟ لا الاناث معروف عليهم التجسس والهضره والنميمة والغيبة، براد ديال اتاي وكيكا والبارلا. علاش الاناث دابا مابقاش فيها باغي يعمر السوق؟ راه فيهم البارلابس بصح بزاف، راه فريع، راه فريع اصاحبي. فهمتي؟ تبريبارات الهضرة الكلام الرغي ديال داكشي. علاش normal تكون جاسوسه، تكون كدا حدا يتابعك، انت اش كدير، فين مشيتي، فين جيتي. كنقول لها هادشي واش شي حمقى؟ لا، شي خدميها مع الانتربول، شي سيري خدمة في شي لعيبة بعدا، دخلي مصاريف حاضيني انا اش داير. ولكن الانثى كتحضيك بغياتها تشوف انت فين وصل SMV عندك، فين وصلات بك الدعوة، حلقتي مازال. une fois تشوفك حلقتي، غتحلقت هي على الحالة، غتضرب السويك وغتم جاي تك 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 تك. واش فريدة ما توحشتينيش؟ غتوحش وقتي وجهك كسطر، فهمتي؟ ال plan سوا هذيك اللي كتكون تفرقتي معاها انت وباقا ديما تابعك. وكاين التويشيات اللي باقي ما عرفتيها ما عرفهاش، فهمتيني؟ تتجسس، كتجي كضرب لك طيلة وكتغيرها، كتشوف شوف هاد الزغبي هذا، فهمتي؟ وانت راك عارف هي خصها تبان. وكاين واحد اللعيبة دابا، فهمتي، كاينه في التورمون، فالمهم باني في فيسبوك، طلع عليه وخليه هو يصيفط لك demande، ما تصيفطيش انت. هذا الخبط النسوي اللي كيتبارطاجا، هما راه ديما مطايفين مع الراجل انه هو اللي خصو يجي. بغيتها ماذا؟ بغيتها السيطرة، ترى خصهم يسيطروا عليك اصاحبي. راه فيها الانثى ما تجي عندك وتقول لك شوف راه لا لا ما كاينش game، مانيطه مانيطه ما تلعبش معاك، هي باغا تلعب، انت غدير المانيطه ها سيرين على شهرك. علاش الانثى دايرة بحال هكا؟ préparation دايرة بحال هكا، خصك انت تجي، فهمتي ال plan؟ خصك انت دير، خصك. ولكن انت الا بان لك فين تمشي يا سير. واحد القضية نقول لك، الاناث راه باقي مبرمجه وباقي مبرمجين من طرف ال sister وكذا وهادي، لان الراجل ديما هو اللي خصو يجي. لا الكاوري الا عجبها شي واحد كتمشي عنده، فلان راك غاية وهز الراية، عجبتيني ولد الناس وكذا وهادي وكذا. حنا ما كنقولوش للمغربي زعما ان دير هادشي، كاين اللي كيديرو عادي normal، كاين اللي كتمشي عند واحد وكتقول ليه فلان فلان فلان، كتعطيه مؤشرات اعجاب كيجي هو على حساب. ولكن الا كانت الرغبة عندك حريقة ودات تويشيه، قصتي العزري، قصتي العزري دير لك شي وحده وقولي لي فلان راه كذا، اش بالك في كذا. نتوما راكم الدراري بحال هكا كتقولوا الدراري معقدين، نتوما اللي معقدين. بالنسبة ديال الانطوائية كاين بزاف هاد الاناث، حيت الاناث اللي مطايفين مع داكشي ديالهم مشخوشات بوحدهم، وناري ماري شعري ناري تغلاضي ترقاقيت ما بك والو تويشي، انت مشخوشه راسك، فهمتي ال plan؟ الانثى علاش هي بزاف الاحيان ما كتعرفش شنو كدير وكتزبالي وغير متزنة، حيت هي براسها ما عارفاش شنو باغي، هي براسها ما عارفاش شنو باغي، هي براسها مخربقه، باغي تجي حتى تعرفها مالها. انت كتعرف داكشي اللي اوتيت به من عرف، كتعرف انك بدات تبقى بخير انت، فهمتي؟ ما تهربوش لك، هما طحتي مع هاد ال catégorie وكذا وهادي ونايضه باغا تسحر لك باش انت تجي، مشات خسرات فليس، ما كاين مالك يا خايتي، وديرها جلب الحبيب وديري جلب المال، ديري فلوس، ديري شي حاجة، جلبي شي رونج روفر، والله ما تجلبي باش تجي باغا تجلبي راجل. كل انثى وانثى خصهم يختلفوا فاش كل وحده واستراتيجيه ديالها normalement. ولكن ملي كنشوف في المغرب كتلقى même stratégie، même stratégie، نفس الاساليب، نفس كذا، نفس ما كتقدرش تدوي وكدير لك واحد اللعيبات زعما كتقول لك انا ما هادشي مادام انت زعمتي ديري هادشي راه ديري مع هادو ومع هادو ومع هادو ومع هادو، صحاباتك زعما ما بيناش وديري فيها حشوميه، انت ماشي حشوميه، انت غير كتحاولي ديك اللعبة تخلي الشخص هو اللي يجي باش تسيطري، ما عندك فاش تسيطري ولا شي يقولوا لك، حيت هادشي اللي داخل au départ على شكون غادي يجي والسيطرة والميساجات ونتقال عليه وكذا، راه باديه مخريه من ال départ. راه انت اصلا عندك عقد نفسية، انت اصلا انت عندك مرض، انت خصك تشوفي كيفاش دير راسك، اما الاندماج ولا العلاقة كيفاش كتسير ولا كيفاش كتبدا ولا كيفاش كذا. حنا هرقاو في هذا الجانب اصاحبي، راه ماشي classe، راه ماشي classe. كنعاودو كنقولوا هادشي راجع للتربية والمحيط، فهمتي ال plan فين كبر بنادم. ما واخا يقول لك حق راه open mind، اش من open mind؟ باقي المغربي والمغربيه مكروفين فكريا، باقي مكروفين ومزيرين، فهمتي plan. ابا اللي خرج من البرمجة وخرج من المفضوحه العائلية. ولا spontané ولا مرخوف و peace وعنده واحد السلام داخلي ويدوي معاك ويناقش معاك، soit دري soit دريه، وما عندوش واحد ما غير منك والو، علاقه، نقاش، حوار عميق كيدور كذا. هادي صافي، كان شي اعجاب راه كان، ما كانش راه ما كانش، كاينه كاينه، بيضة بيضه، كحلة كحله، ما كاين لاش تعقدوا الامور. ولكن اللي كبر في شي اسر معقده، عقدوه، برمجوه، خربقوا ليه les paramètres، وكيبقاو كيخليوه غادي في الايام ما عرف فين غادي ولا فين يشالي. So دابا كان الاخوان، تحية لكم، peace يا man.